أصدقائي شوفوا وين راني. راني هنا. عمو حبط شوية الكاميرا، هذه l'émission تاع الصغار، والصغار ما يلحقوش الطول تاع الكاميرا. Alors يا اصدقائي ويا الخرفوشين تاوعي، هاي نديرو un petit tour في هيروزيوم باش نفهمو واش كاين.